السلام عليكم، مساكم الله بالخير. أقف الآن وخلفي أشهر كثيب رملي في التاريخ، كثيب الحنان. خلف هذا الكثيب حدثت معركة بدر، يوم الفرقان، فرق الله ما بين الحق والباطل. في ينبع النخل مرينا على مكان يسمى العشيرة، والعشيرة مكان غزا فيها الرسول صلى الله عليه وسلم. خرج مع أصحابه رضوان الله عليهم متجهين لطلب عير قريش، ولكن أبي سفيان قد فاتهم بأيام، كان يقود القافلة وفاتهم بأيام متجه إلى الشام. كملت هذه العير إلى الشام وتاجروا في الشام وربحت هذه القافلة، ولما عادت بعد 3 شهور تقريبا في شهر رمضان خرج الرسول صلى الله عليه وسلم مرة أخرى لطلب هذه العير. المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام كان له أعين تتابع أخبار هذه القافلة ومتى تعود، إضافة إلى أنه ينزل عليه الوحي. وأبي سفيان أيضا كان له أعين تتابع أخبار هذا الطريق وأمنه، وأيضا تتابع أعين محمد أين وصلوا. فلما وصل إلى معان الواقع حاليا في الأردن شعر أن المسلمين سيعترضون في الطريق، فأرسل رجل يستفز قريش علشان يخرجون ويدافعون عنه. فأرسل رجل يسمى ضمضم. ضمضم هذا طبعا أثار الرأي العام في ذلك الوقت، فلما دخل على كفار قريش قبل الوصول جرح الناقة وأخذ من دمائها ولطخ ثيابه ومزق ثيابه ودخل عليهم ويقول اللطيمة اللطيمة علشان يستفزهم، وبالفعل نجح في ذلك ليخرجون ليواجهون المسلمين. المصطفى عليه الصلاة والسلام وصلوا الوحي قبل أن تصله الأعين، وخرج بالصحابة، وكان الخروج اختياري، فكان الخروج من أجل العير لا من أجل المعركة. ولأول مرة يخرج معه من الصحابة الأنصار، فكان المعاهدة بينهم هو أن يحمونه في المدينة. اتجهوا إلى ناحية وادي بدر، ولما اقتربوا إلى هذا المكان أبو سفيان كان ذكي، وجد أثرا لأعين محمد، وجد بعر الناقة، ففرث هذا البعر ووجد فيه النوى عبس التمر، وكان ما يطعم التمر للإبل إلا أهل المدينة، فعرف أنهم أعين محمد، فمباشرة غير الطريق وساحل بهم، اتجه ناحية الساحل، وأرسل إلى كفار قريش قال لهم ارجعوا لقد نجت القافلة، ولكن أصروا إلا أن يكملوا الطريق. جهل أصر رغم أنه العير نجت، قال والله لا نرجع حتى نرد ماء بدر، وتنحر لنا الجزور، وتعزف لنا القيان، ونشرب الخمر، وتهابنا العرب أبد الدهر. كلها معاصي ولا حول ولا قوة إلا بالله. فجاء بقريش يؤزهم الشيطان أزة، حتى جاءوا عند كثيب العقنقل في وادي يقال له يليل. فالمصطفى عليه الصلاة والسلام جعل هذا الكثيب، كثيب الحنان، عن يمينه، وسلك هذا الوادي، وادي الخشبي. عند التقاء الواديين يليه مع الخشبي حدثت غزوة بدر.